اكبر فقسه وقعت في التاريخ. الصعصع كيتفقس نهار على نهار، والفقسه اللي غادي تفقسو راها اكبر فقسه، حيت كيخرج كيبرهن انه ما على بالوش، ولكن نهار على نهار كيتفقس لان ما قدرش يهضر بحال سيدو، ما قدرش على المكانة ديالو، ما قدرش على القيمة ديالو، ما قدرش. شوفوا غير الوجوه تبارك الله، اش جاب هاد الوجه الكماره بوصبع، اش جاب هاد الهيبة ما شاء الله تبارك الرحمن الكماره بوصبع، اش جاب واحد كيهضر على الفواحش وعير على النساء، الواحد كيهضر مرزن تبارك الله بعقلو. هذه هي الفقصه اللي كتقتل بوصبع النهار على النهار.